السلام عليكم متابعي قناتنا، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم حبيت انني نشارك معكم التحضيرات ديالي في الحمل ونهار الولادة ديالي اللي كانت فيها بزاف ديال المشاعر والاحاسيس، كانوا صعابين ومزيونين وداكشي كان داكشي بشكال سبحان الله. اذا دزت في هاد المراحل هادي غتحس بيا وتحس بالكلام ديالي، والله لا يحرم شي وحده من هاد اللحظات، واخا تكون صعيبة واخا يكون كيف ما بغات تكون. كنقول دائما الحمد لله على هاد النعمة هادي، والله ثم والله ربي شهد عليا انني كنت كندعي مع الناس، واخا اللي كنعرف اللي ما كنعرفش، كنقول يا رب ما تحرم حتى شي وحده من هاد اللحظات ومن كلمة ماما. والله يرزق اي وحده، واللي ما كان اليوم يكون غدا، واللي ما كان هذا العام يكون العام الجاي، وربي كبير. عمركم تيأسوا وتقطعوا رحمه الله من عندكم. هادو بعد التحضيرات التجهيزات، هادو هدايا جاوني من الصديقة ديالي مقيمة في الديار الاسبانية. اش غنقول لكم، ماشي صديقه، هذيك اخت ديالي اللي ملي كنا صغار حنا مع بعضياتنا من الابتدائي الاعدادي الثانوي، شدينا الباك مع بعضياتنا، قرينا مورا الباك مع بعضياتنا، المهم الحلوة والمرة دوزناها مع بعضياتنا، بكينا وضحكنا مع بعضنا، ايام زوينة بزاف. وهذه كانت هديه من الام ديالي بغيت نشاركها معكم، اللي مشات وطبعت الاسم ديال الابن ديالي في المونو اللي شرات له. وهذه المخدة وهذه صبانه ديالها، يعني وكانوا حايرين في اللون، واش يديروا اللون الازرق ولا يديروا اللون الرمادي، يكون كبري. سقساوني وقلت لهم من الافضل عملوا رمادي كبري وغتجي مزيونه. داكشي اللي كان جات مزيونه، وخا تكتب اسم عبد الرحمن فيها جات غزاله. شكرا بزاف ماما، شكرا خوتي اللي كانوا معاها واللي مشاو شافوا هادشي هذا وداروه. شكرا بزاف صراحة، بكيت يعني من فاجئوني من شفت وعملوا لي يعني في الاول فيديو، والثاني عملت فيديو لراسي، يعني ديك الطابع وداك الشيء هذا. وما ننساش حتى مرات خاي الصراحة اللي كانت دائما كتسقسي فيا واش خصك شي حاجة، واش ناقصك شي حاجة، لان هي بيتا كتقول انا مجربه. اي مرة كدوز في هاد المرحلة كتحس بالمراة واحدة اخرى بحالها. كنشكرها حتى هي بزاف وعزيزه عليا. كنت كنوجد الحقيبة ديال الولادة ديالي، كنت كنعمل استعدادات. عرفتي شحال عملت لبسات؟ عملت 4 البسات، وهيدا وفي وسط منهم كتلقى les couches وهذاك واللباس الداخلي، زودت لهم ال ticket. هادو ايضا يعني ماما هما اللي شراتهم لي، يعني انا ما نكذبش عليكم، انا ما شريت شنو، ما شريت، ما كنعقلش شريت شي حاجة، يعني اغلبية هما اللي كانوا كيتفكروني، ماما وخوتي، يعني قبل ما انا نمشي نجيب ديك الحاجة كيكونوا هما جابوها لي. لا يخطيهم عليا ولا لا يحرمكم من الوالدين ديالكم، الله يحفظكم، واللي مات لهم والديهم الله يرحمهم ويوسع عليهم في هذا النهار هذا، ويجعلهم ربي في الفردوس الاعلى ان شاء الله يا ربي. كانوا كيضحكوا عليا كيقولوا لي غير بغينا نعرفوك واش انت غتمشي تسكن في السبيطار، لانني ديت بزاف ديال الحوايج، ما اول تجربه وما عارفاش، يعني جمعت له بزاف مسكين يعني 4 البيسات، وكيقول لك دي غير لبسه واحدة لانك غتمشي اليوم وتجي غدا، يعني ماشي غتبقى تما. انا ما عارفاش الصراحة، يعني بديت كنجمع له كنقول ما نعرف يكون خصهم هذه، ما عارف وسخ، ما نعرف. وديت له القماط، وديت له الفوطه، يعني اذا دوشوا له. هذه محفظة حتى هي ماما اللي شراتها لي. وسبحان الله هاد الوليد ديالي كانت كل حاجة كتجي منها جوج. دابا ماما شرات لي هذا في الرمادي، وصاحبتي صردت لي الكحل، هذاك اللي صردت لي صاحبتي كتجيب الكونه ديالو. هنا بديت كنطوي في الحويجات اللي غادي ندي معايا اللي كيجيو مع بعضياتهم، السروال وال body ديالو مع المونو اللي غادي نديلو و les couches كنطويهم مع بعضياتهم. نتوما عارفين دابا اول تجربه انا ما كنتش عارفه شنو ندي معايا شنو ما نديش، وكان عندي واحد الشوق لهاد الحويجات، هو باقي ما شفتو ما والو، ولكن كنت كنطويهم كنت كنحس بواحد الاحساس مزيان. نتوما عارفين المراة في هاد المرحلة هذه كتكون ضعيفة. هنا بديت كنطوي وكنخبع في ال sac، و كنشكر ماما بزاف لانها وقفت معايا وتعاونت معايا، والزوج ديالي حتى هو وخوتي البنات. اش غادي نقول لكم في هذه اللحظة هذه، المراة كتكون محتاجه للعاطفه ومحتاجة اللي طبطب عليها. هانتوما كتشوفوا بديت كندي معايا الحوايج، كما قالوا لي خوتي ما عرفناكش واش مشات تسكن في السبيطار ولا مشات شي اوتيل، فين مشات بهاد الحوايج كاملين، كانوا كيضحكوا. قلت لكم الصراحة يعني كان واحد الاحساس في شكل مخربق، ما كتعرفش شنو مخبع لك، ما كتبقاش تعرف شنو غدا كيستناك، ما كتعرفش شنو المستقبل شنو فيه، ما كتبقاش عندك احلام، صافي كتوقف، كتحس بالوقت ديالك وقف. هذا الاحساس غادي يحسوا به بزاف النساء اللي دازوا في هذه المرحلة هذه. وهاد المونو هذا النهار بالذات، النهار اللي كنت غادي نمشي فيه للسبيطار، وفاجئوني قالوا لي هذه هي اللبسه اللي غتلبسها لامي علي خلق. عجبتني بزاف وبكيت في هاد اللحظة دي، بكيت، وكان يوم عرفه والدموع كانوا في عيني، وكانوا انا قلت لكم الاحاسيس كتكون صعيبة بزاف. انا اخترت اللبسات ديالو اللي غتمشى معاهم. عمري ما نسى هاد النهار هذا. دابا انا كنعاود لكم وكنتفكر بزاف الحاجات. هذه المنيطه جابها لي با، الله يخليها ليا، با معروف في هاد المجال ديال المنيطات وكورتشات وصابونات، معروف في مدينة تطوان. في نفس النهار جاتني هاد الهدية هادي من واحد التلميذة كنقريها. رقيه الحبيبة ديالي، شكرا بزاف، تفكرتيني. انا كنت في قمة ديال الهشاشه في الاحاسيس. فرحت بزاف من شفت الهدية ديالها جاتني، وصلت حتى للدار. تفاجات بها ونضت فرحانة. انا قلت لكم اي حاجة في ديك اللحظة كانت كتبكيني. هاد المبخره هادي المزيونه وعجبتني، وباقا دابا عندي ديكور منزله. شكرا بزاف حبيبه ديالي رقيه، وبالنجاح. وصراحة التلاميذ ديالي كاملين عندي عزازين، وكنتمنى لهم التوفيق والنجاح في الدراسة ديالهم وفي المستقبل ديالهم، ان شاء الله يكونوا شي حاجة كبيرة كما كيتمنوها والديهم. هنايا دوزت الوحدانية. صورت لكم اللحظة اللي كنت في السبيطار، طلعت من السرجم. كانوا تعاملوا معايا الصراحة احسن معاملة، لا الممرضين لا الطبيب اللي كان مشبر الملف ديالي ما خلانيش نخرج. شاف الحالة ديالي غير بالتليفون، تواصلت مع واحد الطبيبة وما كيعرفني ما كنعرف، ولكن لا معرفة لا حتى شي حاجة، وقال لهم لا ما تمشيش تبقى. وبقيت هنايا. الزوج ديالي تهلا فيا، ما خلى ما جاب لي، ماما ما خلات ما صرفت ليه، وانا ما عنديش الجهد الماكلة، ما قادرة ناكل ما والو. كنت بايته بوحدي في الغرفة، ما كان معايا حتى شي واحد. وكنت كنفطن بالممرضه اللي كانت عندنا النوبة ديال الليل، كانت كل مرة كتجي تطلل عليا، كل مرة كيراقبوا الضغط ديالي، كيراقبوا دقات القلب ديال الجنين. المعاملة كنديروا مزيانه معايا الحمد لله، ما لقيت حتى شي مشكل. كنشكركم بزاف، وبهذا المنبر اذا تفرجتوا هذا الفيديو هذا. هنا نوريكم واحد الفيديو صورته مع العلم انا كنت باقي يلاه فقت من البنج، وداوني الغرفة ديالي. الزوج ديالي طلبت منه انه يأذن في الودنين ديال الابن ديالنا، وانا قلت لكم مشاعر والاحاسيس كانت مخربقه ديك اللحظة والدموع. هو اول واحد من هو اللي تلقاني من خرجت من bloc، ومن دخلت باش نعمل العملية. شبرت له في يدو، تسامحت معاه هو وماما. كان انا قلت لكم لحظات مؤثرة بزاف، ما عمرها تنسالي، ما عمرها تنسالي. وهو انا كنشوف له في عينه هنا كنشبر العوينات، الدموع من العوينات ديالو. ان شاء الله في الفيديو القادم نعاود لكم التفاصيل المفصلة اللي وقع لي في السبيطار ديك الاسبوع كله. هنا ملي كانوا داوه الزوجة واحد اليومين وجابوه لي، واحد اللحظة كانت مزيونه بزاف، واحد الفرحة. كنشكر العائلة ديالي كلها اللي جات زارتني، وبنات عمتي اللي جابوا لي الورد، وبنات ماماتي كلهم، سواء اللي اتصل بيا بالتليفون، ونسات خوالي، نسات عمامي، كلشي، ما نسى حتى شي واحد. الاصدقاء ديالي، الصديقات، سواء message سواء مكالمة سواء اللي كان. شكرا بزاف لكم. هنا من رجعت بحالي وجات عندي ماما للدار وخالتي ويما عزيزه، يعني الام ديال ماما جاو عندي ماما وخالتي، زوقوا لي الطبيس، عدلوا لي الرزيزه بالدجاج والتمر بالكركاع والبيض مسلوق. كنا جالسين كاملين بينا، خاي الزوجة ديالو الله يحفظها ويحفظ الوالدة وخالتي الله، الزوج ديالي، وكانوا لي السوا في يدي. والمهم كان داكشي هذاك غزال. ولاد خالتي باقيين صغار، يحيى وحذيفة، نذكر الاسماء ديالهم ماشي مشكل، وخوتي البنات. واكيد بعد اسبوع تم تسميه الابن ديالنا خروف العقيقة. الحمد لله كلشي داز بخير وعلى خير، وهذاك هو اللي كان اهم حاجة عندي في الراس ديالي. طبقنا سنة الرسول صلى الله عليه وسلم، وهي سنة مؤكدة. وموراها جمعت كلشي ودرت واحد الحفلة صغيرة في واحد القاعة اللي جمعت كلشي تماك، وانا مشيت واستعديت وكاني عروس من جديد. وشكرا بزاف الهدايا اللي جاوني، كلشي تفكرني، حتى شي واحد ما نساني، الله يعطيهم الخير. بلا الناس اللي اتصلوا بيا في التليفون، الصراحة تشوف الناس اللي كيبغيوك كيبانوا في وقت الشدة وفي وقت الفرحة. والحمد لله ال cadeaux الهدايا، وبلا اللي كان مخبع ما بانش، وبلا ال cadeaux اخرين المادية. شكرا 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 بزاف. نرد لكم كاملين ان شاء الله في ساعة الخير. الله يجازيكم بخير على اي حاجة، على اي وقفه، على اي كلمة، على اي كلمة فرحتني. مع العلم اني دوزت واحد المرحلة الاكتئاب كانت صعيبة عليا، كانت صعيبة. انا قلت لكم فيديو اخر ان شاء الله اذا بغيتوا نعاود لكم شنو داز عليا في سبيطار الصين درمال. ماشي شي حاجة قبيحة، وانما كانت صعيبة صعيبة بزاف. يعني مشيت وتسنيت لدرجة اني عملت تماك صداقات وتعرفت على نساء كانوا من بعد جاو شاركوا معايا الغرفة. هي كانت غير واحد السيدة وصافي، وكانت واحد السيدة اخرى كتجي من غرفة اخرى وكتجي وكتساود معنا، ومع كانت ايام ديال العيد الكبير والخير اللي كان كيجيني حتى انا عاود ما كنتش كنخليه عندي، تما الخير. يعني كندوقوا بعضياتنا. انا ما كانش عندي جهد الماكلة والعملية، ما عندي كيفاش ناكل. ان شاء الله في الفيديو المقبل ان شاء الله نعاود لكم التفاصيل المفصلة على الاحداث اللي وقعت لي تماك. بلاتي نوريكم السلهام وجابادور اللي جا لوليدي، جابت اختي cadeau، وهو اللي تلبس نهار الهنا ديالي في القاعة، تلبس ليلو وهبطت هيداك وسط النساء. قالوا لي علاش هبطتي وهذا، واش ما خفتيش من العيلة؟ قلت لهم خلي انا كلشي فرحان، انا فرحانة وبلا ما ندير الطيرة حرام، لان بغيت نفرح باللحظة مع وليدي. هبطنا وفرحنا ونشطنا وداز داك النهار غزال. السلهام هيداك في الكورونا جا غزال. تفكروني، شكرا بزاف بعدا ما نساني حتى شي واحد. هو ما شاء الله معاه كيكونوا ستيتوين حلوين وكيجيو معاهم ديك اللبسات التقليديين، اللباس التقليدي المغربي الاصيل ديالنا لبلادنا. ما سخيتش بها، نخبعو ذكرى، هذا نخبعو ذكرى لوليدي ان شاء الله. هيدا في الختان ان شاء الله من نختنو عاود نشرو شي جوادر ان شاء الله. دابا الكرونه ومن بعد عاود نبدلو الالوان اخرين ان شاء الله، وعاد تخبعوا ذكرى باش ملي يكبر يشوف كيفاش فرحوا به خوالاتو وشنو شراو له. Cadeaux، انا كنشارك معكم ال cadeaux اللي جاوني. هذه كولونيا اللي جاتني هي وهاد اللبسه هذه من عند اللوسه ديالي، الله يجازيها بخير. بناتها هما اللي جابوا، بناتها صغارين هما اللي اختاروا هاد ال cadeaux. وهذا ايضا من اللوسه ديالي، وليد ديالها تفكرني وبغى يجيب هذا ال cadeau هذا لولدي. صراحة الطاقم اللي شامل كلشي، بالشامبون ديالو، بصابونه، بكريمه، بكلشي ديالو. صراحة هادشي غزال. داكشي كنشوف وانا كنفرح. تشوف شفتوا هاد الهدايا وهادشي هذا كله كيفرح. كيف الام اذا كانت في حاله اكتئاب ولا دازت عليها شي حاجة صعيبه، هادشي كامل كيفرحها. وهاد الطاقم ايضا ديال مشطه ومقاس وكلشي ديالو، هذاك بيدو جاني هديه من عائلة الزوج ديالي. شكرا ليك بزاف، وان شاء الله نرد لك في ساعة الخير ان شاء الله يا ربي. حتى هاد المونو هذا جاني cadeau من اللوس ديالي، مزيون بزاف. هما والملابس الداخلية ديال الرضع غزالين. الصراحة غرقوه cadeau، الحمد لله الحمد لله. هما كيقول لك كيجيو بالرزق ديالو ما شاء الله. شكرا لاي واحد تفكرني في ديك اللحظات، تفكر الوليد ديالي. صراحة كانت اجواء مزيونه وغزاله وما عمري غنساها حياتي كاملة. وايضا ال cadeau اللي جاني مع عند النوطه ديالي، وفي نفس الوقت كنا رجعنا اصدقاء، الله يجازيها بخير. هذا ال cadeau هذا اللي كان مع بعضياتهم مواتي، كتجي اللبيسه ميكي وفوطه والكيس ديالها ديال ميكي حتى هما، داكشي متول وغزال. وجابت لي معاها المليطه ديالها ديال ميكي، ما تصورتش في هذا الفيديو هذا بحق، باقي غادي نبين لكم ان شاء الله يا ربي. حتى هي كانت معايا في السبيطار وما نساتنيش، وجات عندي وطلات عليا وشفت الدموع ديالها ملي كنت انا في ديك الحالة. وشكرا على الكلمات الجميله، we love you too، thank you، thank you very much. وما نساوش عاود هاد ال cadeau، هاد الفوطه حتى هي اللي جاتني cadeau مع عند اخت الصديق المقرب للزوج ديالي، شكرا بزاف ليها. الصراحة يعني انا قلت لكم واخا نجي نشكر ما غاديش نقدر نسالي بالشكر، يعني هادشي هذا غزال، وان شاء الله نرد لكم في ساعة الخير. واللي حمقتني واحد الهدية جات من واحد السيدة، صراحة ما عرفتش الاسم ديالها، هما كيعرفوها العائلة الزوج اللي بزاف، انا ما كنعرفهاش، ولكن كنشكرها من هذا المنبر. عجبني بزاف هاد المليطه هادي بالريضه يا خوتي، وداك الشيء شحال نقول لكم مواتي متول وانيق انيق، عجبني بزاف. شكرا بزاف حبيبه ديالي، ان شاء الله نرد لك تنتينا ان شاء الله في ساعة الخير، والله يجازيك بخير، تفكرتيني وتفكرتي بليد ديالي. وبزاف د الهدايا جاو صراحة بزاف، انا قلت لكم اللي بينت لكم دابا واللي ما بانش. وكانت فرصة تعرفت على بزاف د الناس كانوا من معارف الزوج ديالي، وكانت واحد الصدفة غريبة ان واحد السيدة من العائلة ديالي القديمة ديال جدو دبا صدقت، عرضوا لهما وجات لهنا ديالي القاعة، وصدقت واحد السيدة من الفاميليا ديالنا حنايا هي اللي عرفاتها، هي مرا كبيرة شوية عرفاتها، وصدقوا عملوا لي تعارف في وسط القاعة، وواحد الصدفة كانت في شكال. يعني سبحان الله كيفاش دارت الايام ومشات الايام. يعني هي كتقول جدنا الكبير كتقول له عمي، وهي من المعارف والاصدقاء ديال عائلة الزوج ديالي. يعني سبحان الله، واخا تقول يعني ديك الكلمة الشهيرة ديال العالم واصبح قرية صغيرة، هي هذه. يعني غتلقى واحد النهاراتي. وسبحانك يا ربي على هادشي هذا كامل. الفويطه اللي قلت لكم اللي جاتني مع ديال ميكي هي هذيك. والصراحة جاوني cadeaux بزاف، يعني بحال دابا ديك المليطه، وجاتني مليطه واحدة اخرى مزيونه بزاف في الرمادي، عندها جوج الواجهات. وهاد المليطات هادو جاوني فصل يعني شهر 6، كنا داخلين في الصيف، يعني استعملتهم شي ايامات ومن بعد خبعتهم له باش نستعملهم في الشتوى. على هادشي هذا كامل اللي خلاني انني نديرو الماريو ديالو بوحدو. هادشي يلاه خلق، باقي مازال تيكبر اكثر. الناس كيعدلوا الماريو حتى كيكون زاد كبر شوية، انا لا، انا عملت له في الاول. وهذيك الماريو كيفاش عملت له، كيفاش زوقت له، كيفاش نزلت له، كيفاش عملت له بيت النعاس ديالو في وسط بيت النعاس ديالي، فيديو اخر ان شاء الله باذن الله نصورو نعاودو وننزلو لكم وتفرجوه وعطونا الراي ديالكم. وجاني ديك الطاقم ديال جونسون ديال مع الماما، جابتو لي تما تهلات فيا الصراحة، ما خلات ما جابت لي. شامبوان، كريمة ديالو، كولونيا، كتحمقني كولونيا ديال جونسون، عندها ريحه مزيونه، صابونه ديالها بكلشي ديالها. هما نقصت لهم ديك كريمة وبوربون، واش كيعدلوه في يعني مع بعضياتهم خويكو، واش كيعدلوا مع بعضياتهم، عكس ماركة اخرى شفتها يعني فيها ديك بوربون فيها كلشي ديالها. وجاني واحد ال cadeau حتى هو اللي غزال ومزيون بزاف. تفاجأت، كانوا جاو اللوس ديالي، كانوا جاو من الديار الاسبانية، هو والزوجة ديالو جابوا لي هذا ال cadeau هذا، وكانوا دازوا عليا للدار ديالنا، والزوج ديالي والاخ ديالو دازوا عليا للدار ديالنا، وجاني cadeau يعني هيدا تعطاني من ولده. سبحان الله براءة الاطفال، عطاني الهدية وسلمت عليه وقلت له شكرا، وبدو كان فرحان بالعيد عمو. ونتمنى يكونوا في المستقبل متفاهمين ان شاء الله يا ربي، والله يخلي لهم تما وليداتهم. تفكروا لي ولدي بهاد الهدايا الجميلة جدا، البسات. الله الله، شكرا الحبيبة ديالي والنوضه ديالي. كنشكرك بزاف، انا عارفه هذا الاختيار والذوق ديالك، الله يخليك عليا. وشكرا كذلك للعم ديالو، يعني اللوس ديالي حتى هو، شكرا ليه بزاف انه تفكروا بالطريبش ديالو، بالشورت والجاكيطه ديالها، وكذلك جاب له واحد الشندر مزيون. دابا غادي يبان لكم في الصورة، هذه قميجه، وغادي تبان لكم حتى ديك التشنيده. انا حمقني هذاك، ان شاء الله غادي نلبسو له عن قريب، يعني هذاك سخن، يعني ماشي بارد، هذاك سخن، وكاملين طايه كبيرة، يعني غيلبسهم العام اللي داخل ان شاء الله. شكرا بزاف، وان شاء الله نلقاكم في ساعة الخير. يعني فات السابع وفات الوقت ديال الاحتفال وديال المباركة وغير ذلك، وما شاء الله باقي كيجيو ال cadeaux والهدايا، تبارك الله ما شاء الله. انا قلت لكم شكرا لاي واحد، راه كلمة الشكر قليله في حقكم، لانني انا كنت في واحد المرحلة كانت صعيبة يعني نفسيا. انتم عارفين ما كتكون في ديك اللحظة هذيك خصها ضروري كلمة مزيونه، حتى في الدين ديالنا في السنة ديالنا كاينه، يعني خصك تعطيها كلمة تكون مزيانه، تفرح بها، تفكرها، تتكلم معاها بواحد الكلام اللي يكون لين. انا قلت لكم هاي حتى الطايه دابا لكم في التصويره، يعني جابوا لي الطايه ديال العام، يعني هما فكروا لانه خلق في ديك شهر 6، حنا كتبقى داخلين على فصل الصيف، يعني هاد الحويجات هادو يعني غيتلبسوا في الايامات البارده، واللباس الصيفي داك الشورت والجاكيطه اللي جاتو اللي جاوه cadeau، هادوك غيتلبسوا ملي غادي يكمل ديك 9 شهور. تبارك الله جاوا حويجات مزيونين، لدرجة ان في الاول كنت عامله له الحوايج ديالو مع الحوايج ديالي في الماريو ديالي، ولكن دابا عامله له الماريو ديالو بوحديتو، ما نقدرش عرفتي كيتخربقوا له مع حوايجي، ما كنجبرش الحاجة، تقدر الحاجة تصغر عليه وما نفطنش بها، لهذا عملت له ديالو بوحديتو. اذا شفتوا حتى في الناحية ديال العمر جابوا لي الطايه كبيرة، يعني فهموا وعرفوا كيفاش اللي عنده العيال ومجرب تجربه غادي يعرف كلشي. دابا انا التجربة الاولية ما كنت كنعرف حتى شي حاجة، دابا مني انا تعلمت شوية عاود اللي غادي نشوفها ما عارفه شي مسكينه ولا اول مرة كنفيدها ونوري لها، ولا سقساتني ولا بغات تعرف شي حاجة، انا طبعا ما غاديش نخبى عليها. هادشي غزال، بالتكيكطه والشورت ديالها، حتى الالوان مواتين هادو صيفيين. هذه الطايه صغيرة جات، يعني المهم ما لحقتش عليها بزاف، ولكن خبعتهم لهم باش يلبسهم ان شاء الله. اما اللي الطايه كبيرة ان شاء الله يلبسهم في الصيف اللي داخل، العام اللي ماشي. دابا حاليا باقي في الاشهر، وغيدخل موراها مباشرة غيدخل في الشتوى، عاد غادي يجي صيف اخر ان شاء الله. وهذه البسه جابها له اللوس ديالي عمو، عنده واحد عمو حتى هو في الديار الاسبانية، حتى هو تفكروا جاب له هاد الكاميسيتا هذه بالشريط ديالها، اللون ديالها عجبني مواتي، حتى الطايه اللي فيها ديال يعني كبيرة ديال العام، يعني غيلبسها الصيف اللي ماجي غادي يلبسها، مادام باقي في الاشهر باقي صغير. وهذه اللي بالربيعي حتى هي غزاله عجبتني بزاف، بالشريط ديالها حتى هي ومواتين ومتولين. الله يعطيه الخير وان شاء الله يرد لهم ساعة الخير. شكرا بزاف. كما قلت لكم هاد الهدايا كلها اللي جات لولدي، كان ضروري خصني ندير له شي ماريو ديالو باش نقدر نجمع له كلشي تماك، لان صعيب انك تخلطه مع الحوايج ديالك. في الاول كيكون داكشي باقي صغير، ممكن نعدلو معاك، تعلق له هيدا الحويجات ديالو مع الحوايج ديالك ولا مع الحوايج ديال باه، يعني تنعرف الماريو كيكون فيه يعني مقسم على جوج جهات ولا ثلاثة، لهذا اضطريت اني نعمل له ديالو بوحديتو. ان شاء الله في شي فيديو اخر غادي نوري لكم كيفاش درت البيت لولدي، هو معايا انا في نفس البيت، ولكن عملت له واحد الجهة ديالو بوحديتو بالماريو ديالو بالكونه ديالو بكلشي ديالو. غادي يعجبكم ان شاء الله ديك الفيديو ان شاء الله يا ربي اذا كتاب وكان عندي، لان هادشي المونتاج الوقت كيدير وقت بزاف. نتوما كتشوفوا يعني تبارك الله الخير، بالشامبوان بكولونيات بالكريمات بزاف ديال الحاجات، مع العلم ان كاين اللي غيستعملو هو وكاين اللي غنستعملو انا. الكريمات ديال المرطبه انا كتعجبني الريحة ديالهم، الصابونه ديالو حتى هي، كلشي كلشي الصراحة. ديك بوربو ديك الكريمة كنفضل كنقول الامهات انهم ما يستعملوهمش لولادهم. اذا كان ولدك يعني مثلا كيتسلخ ولا شي حاجة، من الافضل ملي تجي تبدل له مشي وغسلو بالماء دافي وبالصابون، باش ما يتسلخش، باش ما يوقع له حتى شي حاجة، عاد رجع لبس les couches ديالو من الافضل. حتى ولا تسلخ عمل له الزيت البلدية او الزيت العادية، دار له ديك الموطا وكيرجع مزيان، سواء بنتك سواء ولدك، هذه احسن طريقه. وهذه لعبه جابتها خالتي لوليدي الله يعطيها الخير، شكرا بزاف. هادو العاب مجموعين مع بعضياتهم، يعني ملي غيوصل لواحد المرحلة اللي غيبقى يوصل للادراك ويفهم يشبر الحاجة يلعب بهم. انا عجبوني بزاف، شكرا خالتي، تفكرتني انا وتفكرت ولدي، وكان ديما كتسقسي عليا وكتصيفط لي في الميساجات، ونهار اللي مشيت نولد ما قدرتش نعس ديك الليلة. وشكرا بزاف خالتي، راه الخالة في مرتبه الام وهي اللي عندي ولا اللي خطيها عليا. دابا غنوري لكم واحد الشامبون شريتناه انا والراجل ديالي لولدي. ما نكذبش عليكم، هو ماركة مزيونه والمانيه وكيقول لك ما كيعورش العينين وبزاف ديال الامور. الراجل ديالي قال نجرب، من غسل هيدا الوجه ديالو ولا عينو، بالعكس عورو. لهذا كنفضل من الافضل انكم بقاو تبعدوا من المنتوجات اللي ما كتعرفش واش كتعور ولا ما كتعورش. شريو الحاجة اللي معروفة ديال الاطفال باش ما تغسلوا لهم ما يتعوروش ويكونوا عاديين. وهذا ال cadeau هذا تواجدني مع الصديقة ديالي اللي مقيمة ايضا في الديار الاسبانيه، الصديقة ديالي الروح بالروح، كنشكرها بزاف على هاد اللبسه هذه مواتيه، وحتى اللون مزيون بزاف. هذه اللبسه الفصل الربيع لانه ما سخون ما بارد، ان شاء الله غادي يلبسها ملي غادي يكمل العام. حتى هي ضربت الحساب مع راسها وقالت الوقيته اللي غيلبس فيها هذه اللبسه هذه، الله يخطيك عليا. وحتى البنية ديالها ما كنساهاش، وعندي عزيزه، وانا بالنسبة لي هي خالته ديالها، لان هي ما عندهاش اختها بنوته، وانا وهي خوت ملي كنا صغار، حنا خوت مع بعضياتنا. وكذلك جابت لي هاد السبردينه هذه اللي غتجي مزيونه في اللبسه ملي غيكمل العام، هي هذيك غادي يلبسها غتجي مواتيه، الله يخطيك عليا. وهاد اللعبة هذه جابتها اختي الصغيرة، انا عندي جوج البنات هما توأم خوتي، الصغيرة الثانية ديالها، حنا كنقول لها الصغيرة في شحال ديالنا، جابت لي هاد اللعبة هذه لولدي وفرحت به وعجبتني. وهذه غادي يبدا يلعب بها ملي غادي يوصل ديك المرحلة ديال شهرين 3 شهور حتى 4 شهور كيكون وصل لمرحلة الادراك. وهذا المونو هذا تا هو جاني cadeau، شكرا بزاف لمولاتو اللي خطيك عليا ال cadeaux ديالكم، فرحوني بزاف. ودابا غنوري لكم واحد ال cadeau متميز مع عند اللوسه ديالي، الله يعطيها الصحة. هذا عمل يدوي ديالها من انتاج ديالها، تبارك الله عليها ما شاء الله. هذا المهد هذا خدمت عليه من القلب، وحسيت من عطاتولي بالحب. هاد الانسانة هذه ما كتخدمش الخدمة هيدا وصافي، لا كتخدمو بالاتقان وبالحب. اذا كنتي عندها عزيز وكانت ديك الخدمة عندها عزيزه، كتخدمها بواحد ما عرفتش كيفاش نوصفها، واخا نجي نوصف ما نعرفش نوصفها قد هي. تبارك الله عليها، هادشي هذا غزال. اللي كيشوفو كيقول لي واش شريتيه، كنقول لهم لا هذا معدل على اليد، واللي عجبتها شي حاجة اكيد تواصل معايا وانا غنعطيها رقم التليفون ديالها اللي بغيتيها. كنعمل لك المهاد، كنعمل لك، وباقي واحد الحاجة عملتها ان شاء الله من بعد نوريها لكم. دابا حاليا ما قدرتش نصورها لان باقي ما جبتهاش من عندها، والله يعطيها الصحة على هذه الخدمة هذه وعلى هذا الاتقان ما شاء الله عليها. صليوا على النبي، صليوا على النبي، 55 عليها، الله يعطيها الصحة. وان شاء الله نفرحوا بها حتى هي ونرضى لها في ساعة الخير ان شاء الله يا ربي. ودابا انا نفيسة وما ادراك ما نفيسة. شكرا مرات حبيبي، وخالتي حتى هي تفكروني، ما جابت لي واحد خالتي جابت لي واحد الكسيوه مزيونه بزاف، ما صورتها لكم شي، سمحوا لي عندي مخبعه ما لحقتش نجبدها وصورت الفيديو دغيا. وجابت لي ديك السبنيات حياتي المعروفين، الله يخليك عليك خالتي، فرحتيني فكرتيني انا ومرات حبيبي الصغير، عندي حبيبي الصغير اللي بيني وبينه ماشي بزاف، ومرا ديالو انا وهي اصدقاء وفي نفس الوقت يعني كتسمى مرات حبيبي، ولكن مرات حبيبي وهي في العمر ديالي، يعني انا وهي بيناتنا شي بزاف، راه شي حاجة مزيونه بزاف، كنجلسو كنتعاودو كنحسوا بالشباب ديالنا، بزاف ديال الامور دوزنا مع بعضياتنا، الضحك النشاط. وهذه هي اللبسه اللي جابت لي، شكرا بزاف بزاف بزاف. بعدا تفكرتوا نفيسة، وهذه نصيحة لاي واحد، انكم ملي تفكروا المولود تفكروا حتى الام ديالو، حتى هي كتفرح بالحاجة اللي جبتوها لها، لان هي بيدا كضرب تماره، هي بيدا كتكون محتاجه اللي يفرح بها، هي بيدا كتكون في واحد النفسية مهرسه، نفرحوها. وانا هنا كنتعلم، نفرحوا نفيسة حتى هي. شكرا مرات حبيبه، شكرا حبيبه ديالي، شكرا صاحبتي، شكرا لكم كاملين، كبير وصغير، عائلتي، عائلة راجلي، الاصدقاء، المعارف، الجيران، شكرا لكم كلكم لانكم ما نسيتونيش، وهنا بانت المعزه ديالكم. الحمد لله، المعزه ديالي عند الناس انا كنعرفها وكنعرف الحدود ديالي وكنخاف الله، والله يخطيكم عليا، ولقاؤنا في الفيديو القادم ان شاء الله.